النهار الاول جيت الاولمبيك اسفي وعدتهم في 4 سنوات غناخذ لقب وديت لقب. سي حيداوي، كيفاش كانت المباراة بالنسبة لك؟ أنا فعلا كانت مقابله قويه، الظروف ديال الطقس اللي كانت درجه الحرارة مرتفعه، donc اللعابه لعبوا مزيان، ادوا الدور ديالهم. فعلا هذا الفضل كيرجع للاعبين، الطاقم التقني، مدرب، جميع مكونات الفريق. كنهديو هذه الكاس الغالية سيدنا محمد السادس نصره الله، الله يشافيه، الله يعافيه، يا ربي يشافيه ويعافيه. وكنهديو مرة ثانية للساكنه ديال اسفي اللي هي سنين وهي كتنتظر هذا اللقب، واليوم هذا اللقب حققناه لهم، وان شاء الله نفكروا ان شاء الله العام الجاي في الكونفدراليه. اليوم قرن و4 سنوات ما شافت ما شافش كاس، وهذه المرة انه كاين الكاس. ومنذ البداية عرفت بان اليوم هذه السنة غادي ندوا لقب، لما ديناش بطوله مشينا دينا. شفنا فرحه هستيريه مع امين كرمه، كيفاش كان الشعور ديالك؟ فعلا امين كرمه ماشي لا ما عمر قلنا امين كرمه، امين كرمه مدرب في المستوى. يعني كنا دوزنا محنة لان كانوا بعض الظروف ديال litiges، ديال المستحقات ديال اللاعبين تخلصوا، كانت شوية المشاكل، تغلبنا على ال litige، تقريبا فوق 21 مليون ديال الدرهم اللي خلصنا، وبقينا محتفظين باللاعبين ديالنا لان ثقنا فيهم، امنا بهم بانهم غيجيبوا اللقب. وفي نفس الوقت يعني كنفكروا اننا نحاولوا نوصلوا لواحد الاتجاه باش ما نعاودوش نرجعوا للور كي كنا قبل. والحمد لله اولمبيك اسفي قال الكلمة ديالو هذا العام، وبالشهاده ديال الجميع تيقول اولمبيك اسفي في المستوى. مساندة جماهيرية كبيره. ها؟ تبقى في ذاكره التاريخ.